السلام عليكم. جبتكم واحد الوصفة هاد العشية زوينة بزاف بزاف. جنيحات ديال الدجاج هما عندي مغسولين منقيين مقادين كيشعلوا، نصايبهم في الفران كيجيو ولا روعه بالبنه والمذاق والتقرميشه وكل شيء. عندي هنا جنيحة ديال الدجاج، عندي هنا بطاطا وجوج حبات البطاطا مقطعين هكا، عندي بصيله حتى هي مقطعه هكا فنه كتجي، عندي هنا توابل، عندي التحميره، عندي سكينجبير، عندي الخرقوم، عندي القزبر يابس مطحون، عندي الزعتر مليحة، البزار، عندي الربيع، عندي هريسه، عندي sauce soja، عندي هاد la sauce هادي حتى هي زوينة. تبعوا معايا، خليكم معايا. ها هما التوابل ديالنا بعد ما جمعناهم كاملين، الصوجا، la sauce algérienne، هذيك la sauce ديال الشوا. شوفوا ليا، شوفي التتبيله كي جاية كتحمق كتحمق ما شاء الله، كيجيو مقرملين محمرين كيحمقوا كيحمقوا. كنشدوهم وكنشرملوهم هكايا كلهم هكا هكا، نتوما معايا كيجيو فنين. سمحوا لي على الصداع، كيجي ما تشبعيش منهم، واحد القرميشه فيهم واحد المذاق، كيجيو ما شاء الله ما شاء الله، هانتوما كيجيو فنين كيحمقوا. هانتوما غتبعوا معايا الطريقة كاملة ان شاء الله، كيجيو ساهلين فنين زوينين. هانتوما كندير البصيله ديالي حتى هي هنا في شرموله، خليكم معايا، كتجيو زوينة بزاف بزاف بزاف، كتجي كتحمق. هاد الزجاجة فين فاش غندخلهم للفران. هانتوما معايا، هانتوما كنصايبهم هكا، كيجي فيهم واحد المذاق، كيجي واحد المذاق ولا روعه البنات. هانتوما معايا باش تشوفوني كيفاش غادي نكملهم ونصيبهم ونستفهم. هانتوما درنا حتى البطاطا ديالنا هنا، ها هي، شوفوا كنفرشوا البطيطه ديالنا من التحت. قلنا ساهله واقتصادية، كلشي كيجي زوين وكيجي محمر بالبطاطا، بكلشي كيجي ما شاء الله. هانتي فوق داك البصيله غندير هاد البطيطه هكا، نتوما معايا. حنا من بعد ما استفنا كلشي وقدينا اللاطه ديالنا، دابا غندخلوها للفران وغنخليوها حتى طيب على خاطرها، وغادي نرجع معكم وغتشوفوا الشكل النهائي ديالها. هاد اللاطه كيفاش غتجي، واحد البنه واحد المذاق كتحمق ما شاء الله. ها هما جنوحات ديالنا من بعد ما وجدوا ونزلناهم، شوفوا الشكل ديالهم كيفاش جا، زوينين البنات، كيحمقوا كيشهيو طيبين فتين. ها نتوما تبارك الله ما شاء الله، كيحمقوا كيحمقوا بالبنه والريحه ديالهم واعرة، ما تعكزوش عليهم، نوضوا وجدوهم وساهلين. وهاد الاكلة زوينة وكتجي خفيفة كتحمق ما شاء الله ما شاء الله. وتبعوا هذا الفيديو حتى التالي وبارطاجيوه لاكبر عدد، ودخلوا لعندي وتابوناو ودعموني وعطيوني يديكم، كنبغيكم وكنحماق عليكم، وبالصحه والراحة.